يا صباح الفل عليكم، جمعة مباركة عليكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهارده هنعرف ازاي نصلي على النبي باللغة الإنجليزية. تعالوا كده نعرف ونشوف. God blessing, God blessing and peace upon our prophet محمد. تعالوا كده نشرحها عشان نعرف المعنى بالظبط، وكمان ما يبقاش في صعوبة وانت بتقولها. لو قلنا God blessing في ناس كتير قوي بتتلخبط، تقول لك طب انا هقول اللهم صل وسلم ولا هقول ايه بالظبط؟ لا، تعالوا نقولها بطريقة تانية وهي نفس المعنى. صلوات الله، صلوات الله. God blessing، صلوات الله. God blessing، صلوات الله وسلامه. and peace. God blessing، صلوات الله and peace وسلامه upon وهنرجع لأوبون دي دلوقتي. upon على our prophet محمد، على الرسول عليه الصلاة والسلام، على النبي والرسول محمد عليه الصلاة والسلام. طيب هنا مهم قوي كلمة God طبعا إله، blessing صلوات الله and peace وسلامه على. هنا upon دي مهمة قوي. ايه الفرق ما بينها وما بين on؟ مهم قوي في الحاجات الفورمال لازم نكتب upon. اي حاجة فورمال رسمية يعني، وخاصة احنا بنتكلم على رسول عظيم عليه الصلاة والسلام، فلازم نكتب upon، ما ينفعش نقول on. يبقى هنقول upon our prophet محمد. جمعة مباركة عليكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. متنسوش بقى النهاردة الإكثار من الصلاة على النبي. متنسوش برضو الاشتراك في القناة كورس إنجليزي على الماشي على اليوتيوب. أشوفكم فيديو جديد. كان معكم محمد جمال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.